السلام عليكم الأصدقاء والصديقات، كي دايرين؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بصحة جيدة إن شاء الله. اليوم والله لقيت غادي ندير لكم واحد الفيديو على القرعة الأمريكية، لا لوطخي كما كتشوفوا راني في السيت تاع لوطري القرعة بوغ أفواغ لا كارت فيرت. راه جوج تاع الصباح دابا الخوت، قلت خصني ندير لكم هاد الفيديو هذا لحقاش مبقاش بزاف تاع الوقت. المهم نبداو على بركة الله. واحد القضية الخوت، خص يكون عندكم باسبور، خصكم يكون عندكم واحد الباسبور فاليد تاع بلادكم، يا اما المغرب ولا الجزائر ولا نابورت. وكما غادي تشوفوا غادي نفسر لكم هاد القضية نتاع القرعة دو أ أ زد كديرو تعمروها. يلا الخوت بدينا على بركة الله. كما شفتوا راه نقرت على ديك نقرت على داك الفيرت، النقطة الخضراء. هنا كيعطيوكم أول حاجة خصكم تعمروا هاد سكون لابيل ان كابشا. كتعمروا هادي باريكزومبل أنا عندي 49 دبليو 5. نتوما تكون عندكم مختلفة، كدير هنا سابميت، كتدخلوا للسيت ديالهم ديريكت كما كتشوفوا الخوت. كما كتشوفوا هاد القضية عندكم 30 دقيقة 30 مينيت باش تعمر هاد الفورمولير هذا تاع القرعة. عندك 30 دقيقة وراه فيه الكفاية. غير الواحد يكون ما الواحد ما خصوش يدير الغلط. واحد القضية غادي نقولها لكم، غير تعمر هاد الشيء هذا، ما خصك دير حتى شي غلط في لي زانفورماسيون. عمر وشوف داك الشيء واش عمرتو مزيان قبل ما توصل حتى لهاد التاريخ التالي. كتوصل هادي كدير كونتينيو هنايا. المهم كنديرو هادي كنوصلو هنا. غير واحد القضية أخرى غادي نقولها لكم، هو أنه الواحد خصو يعمر، عنده الحق يعمر غير مرة وحدة، ما تقدش دير جوج مرات ولا ثلاثة. كدير مرة وحدة وما دير حتى غلط. هادو هما المسائل اللي خص الواحد يعرفهم. كتعمر مرة وحدة، لحقاش إلا عمرت جوج مرات كتكون إليمينيت، كتإليميني أوتوماتيكمون. ألوغ دابا هنا كيقولك خصك تعمر لو لاست نيم. لاست نيم يعني الاسم العائلي. كدير هنا سميتك العائلي. أنا الخوت مغاديش نعمر، نقول لكم الصح مغاديش نعمر، لأنه أنا باسبور ديالي مات، بيريمي نتاع المغرب وعندي تاع كندا، وكندا مكيقبلوش لحقاش من بين الدول اللي مكيقبلوش أنهم يدخلوا في هادشي نتاع لوطري كندا. هادشي معروف. ألوغ غادي كتدخل الاسم العائلي هنايا، من بعد كتدخل الاسم الشخصي. باريكزومبل أنا الاسم الشخصي عزيز، تعمر هنا عزيز. ميدل نيم، هاد ميدل نيم حنا في الدول المغربية، المغرب ولا الجزائر ولا ما عندناش هاد ميدل نيم. ألوغ كدير هنا نو ميدل نيم. من بعد جونر، هنا كتوصل لو سكس، واش نتا إلا كنتي درية كديري فوميل هنايا، وإلا كنت دري كدير مال. كتختار باريكزومبل أنا نختار مال. بيرث داي يعني تاريخ الازدياد، فوقاش تزاديت كدير هنا الشهر ديالك. من بعد كدير النهار، داي هو النهار، باريكزومبل في لو تروا ولا لو كات. هنا الشهر كما قلنا في الأول الشهر هو مارس، ولا كدير داك باريكزومبل إلا زدت في مارس كدير 03 03. كدير هنا النهار ديالك وكدير العام. من بعد كدير كيقولك هنا city where you were born، المدينة فين تزاديت. هنا كدير birth city يعني المدينة فين تزاديت. كدير أنا غادي ندير وجدة، تزاديت في وجدة ندير في وجدة. من بعد كدير country، البلاد فين تزاديت.
بلاد كدير باغ نختارو موروكو المغرب. attendez. موروكو country affiliated for the TV program. Your country of or your client is based on the country where you are born. هذه كتخليوها باغ اكزومبل هنا كيسقسيوكم كيقولوا لكم باغ اكزومبل انت واش كتطلب هذا الشيء نتاع اليجيبيليتي واش انت عايش في هاد البلاد اللي راك اللي تزادت فيها بحال بيزون انت الا كنت عايش في المغرب اختاريت المغرب انت تزادت في المغرب وباقي عايش في المغرب كتخلي هادي ياس مكتبدلوهاش. هادي الا كنت باغ اكزومبل تزادت في المغرب وعايش في شي بلاد اخرى باغ اكزومبل فرنسا ولا كدير هنا فرنسا هنا كدير نو وكدير باغ اكزومبل البلد اللي انت عايش فيها الا كان مغاير على المغرب باغ اكزومبل. مي اذا كان البلد اللي تزاديت فيه والبلد اللي عايش فيه نفسه كتخلي هادي ياس يعني ما تبدلوهاش. من بعد باسبور كما قلت لكم الواحد خصو يكون عنده الباسبور ان باسبور فاليد. الوغ على داكشي قلت لكم هنا كيطلبوا لكم لي زانفورماسيون اللي مكتوبه في الباسبور ديالكم ما يكونش الغلط يعني داكشي اللي مكتوب في الباسبور خصو تكتبوه هنا. الوغ الاسم العائلي ديالكم عاوتاني كتكتبوه هنا اللي مكتوب في الباسبور كما قلت لكم والاسم الشخصي هنا كما قلت لكم هاد ميدل نيم حنا ما عندناش كدير نو ميدل نيم. باسبور نمبر النيميرو ديال الباسبور هنا كتكتب في هاد الباسبور نمبر النيميرو ديال الباسبور ديالك راه مكتوب لداخل كاين واحد النيميرو تاع الباسبور. من بعد هنا هادي اللي كتشوفو هنا ليكسبيراسيون دايت باسبور اكسبيري فوقاش غادي اكسبير فوقاش غادي يكمل لك راه دايرين تما واحد لا دات واحد لا دات تاع ليكسبيراسيون يعني فوقاش كيكمل لك الباسبور فوقاش غادي يكمل كدير هنا الشهر فوقاش غادي يكمل راه مكتوبه في الباسبور لو داي يعني النهار كديرها والعام هذا العام هذا النهار وهذا الشهر ديال فوقاش غادي يسالك الباسبور. country authority of issuance هنا كديروا المغرب ديك البلاد اللي ديالك اللي عطاتك الباسبور باغ اكزومبل الواحد الا كان في المغرب غادي يدير المغرب ولا كان في الجزائر غادي يدير الجزائر شي ما كان. هذا كاين واحد القضيه هذا بي باسبور اكزومبسيون هي الواحد اللي ما عندوش باغ اكزومبل ما غاديش يطلبوا لك باغ اكزومبل باسبور انت معفى من الباسبور كاينين شي ناس معفيين من القضيه تاع الباسبور باغ اكزومبل اذا كان I am not required to submit passport because I am كيقول لك انا معفى من هاد القضيه تاع الباسبور اني ندفع الباسبور لحقاش ما عنديش اوكي ناسيوناليتي. انا غير كنفسر لكم هاد القضيه تاع بي شنو كتعني هنا. الواحد اللي ما عندوش الناسيوناليتي national of communist controlled country هادشي نتاع لي بي communist country and unable to obtain a passport from my government هادوك لي بي كومونيست كيقول لك باغ اكزومبل هو كيعيش في بي كومونيست وما عندوش الحق انه يعطي الغوفرنمون ديالو ما بغاش يعطيه باسبور بحال كوبا بحال دوك الدول اللي كومونيست. in to obtain a passport and have هادشي ما غاديش ندخل فيه بزاف لحقاش ما كيعنيكمش وما كيعنيش الدول المغاربيه بحال المغرب والجزائر وتونس ما ندخل في هادشي هذا. اللي خصكم تعرفوا هو ان خص يكون عندكم باسبور كما قلت لكم وتعمروا لي زانفورماسيون هنا ما ديروا كما قلت لكم هاد الفورميل ما ديروا فيه حتى غلط لحقاش الا درتو غلط غادي توليو فيني ما يعني غادي يلغيو لا دوموند ديالكم. هادي تاع التصويره الخوت
اون تران فوتوغراف. هاد القضية نتاع التصويرة راه دايرين هنا قاع لي زانفورماسيون الخوت، ما خصكمش ملي كيقول لك photograph must be submitted at the début، خصكم تصويرة photograph that not comply with all specification including but not limited. هنا خصكم تاخدو التصويرة أقل من 6 شهور، يعني إلا خديتو التصويرة ودازت عليها 6 شهور ما غادي تولي ملغات لاست 6 مونت. اوكي، خصكم تاخدوها باغ اكزومبل 6 شهور وقل، ما تعمروا هاد الفورميلا. composition of the photos and unacceptable بلا ما نقرا كاع هادشي كيقولك please refer to the instruction visa program the technical specification you will use the following method. Take a new digital image. Use a digital scanner to scan recent photograph. هنا كيقولك يعني غادي تاخد اون فوتو ومن بعد غادي تسكانيها في الاورديناتور ديالك، غادي تسكانيها لهم هما. هنا كيقولك تشوز نيو فوتو. انا ما عنديش اخد فوتو، غير هو خصي يعني فيها واحد لي ميزور سبيسيال واقيلا 600 sur 600. من بعد ماين ادريس، هنا الادريس بوستال ديالكم كتشوفوا هنايا 9 l'adresse postale كيطلبوا لكم in care of option. هنا كديروا l'adresse ديالكم باغ اكزومبل. كيما قلت لكم انا عايش في المغرب ما نقدرش ندخل، دير جو سي با موا. هنا l'adresse ديالك كدير تعمرها هنايا. الا كانت عندك l'adresse طويله كديرها هنا، كتزيد تعمر هنا ادريس لاين 2. من بعد الا كانت عندك باريزون كتعمر هنا، والا كانت لادريس طويله كتزيد تعمر هنا بالسي. هذا هو اللي كاين. سيتي كدير هنا تاون يعني المدينه فين عايش انت. انا الا كنت في المغرب وجده. من بعد ديستريكت بروفانس اند ستيت، هنا كدير وجده انقاد وكدير حداها موروكو. ستيت حقاش هي البلاد. من بعد كدير هنا كود بوستال وجدة جو بونس سي 60,000 إلا بقيت عاقل. هنا كدير نو بوستال كود زيب كود. هنا إلا مكانش عندك كان كود بوستال كديرو هنا، كدير نو كود بوستال كتكليكي على هادي. اوكي، حنا كتكون عندك كدير كود بوستال ديالك. واللي ما عرفش الكود بوستال ديالو الخوت يمشي غير جوجل ويدخل المدينه وغادي يعطيولك الكود بوستال. كدير كود بوستال باغ اكزومبل كود بوستال ديال وجده، غادي يعطيكم الكود بوستال ديال وجده باغ اكزومبل. كونتري، هنا كتختار عاوتاني البلاد ديالك نتاع الادريس اللي عايش فيها. انا كنقول لكم ما تعطيش شي ادريس انت ماشي ديالك، ولا ما عايش باغ اكزومبل انت عندكم داركم في شيبا في وجده وانت عايش في الرباط. الا عايش في الرباط وانت خدام في الرباط وجالس في الرباط، اعطي لادريس تاع الرباط، ما تعطيش شي ادريس ما غاديش يوصلك فيها البراوات. هنا كما قلت لكم كديروا البلاد موروكو. كونتري لايف توداي، عاوتاني هنا كيقول لك البلاد اللي راك عايش فيها دابا. كدير عاوتاني راك عايش في المغرب كدير مروكو، الجزائر كدير الجيريا. المهم البلاد اللي راك عايش فيها. انا كنعطي المغرب غير كوم اكزومبل وصافي. هنا فون نمبر التليفون ديالك. هنا كيديروا اوبسيوني يعني الا بغيتش تعمرو ما تعمروش. انا هذيك كنعطيها لكم كوم انفورماسيون لحقاش كتشوف اوبسيوني يعني تي با اوبليجي انك تعمرها.
إلا ما عمرتهاش سا شونج غيان. هنا تقد دير إلا عمرت تاع المغرب خصك دير 00 212 وكدير النيميرو ديالك، ما كتقلع هذاك الزيرو الأول، كدير باغ إكزومبل إلا كان 06 كدير غير 6 وكدير تعمر التليفون ديالك كامل. إيميل أدريس سمحولي، إيميل أدريس لادريس إيميل ديالك كتعمرها هنا، من بعد كتكونفيرمي لا ميم أدريس اللي كتعمر كديرها هنايا، كتزيد تعمرها هنايا، لا سي لا ميم كتكونفيرميها وصافي. كاين لك نوت this email address will be used to provide you with additional information if you are selected. كيقول لك هاد علاش هاد الايميل ادريس سي تري امبورطون خوت كيما كامل لي زانفورماسيون اللي كتعطيه. كيقول لك هاد الايميل ادريس غادي يصيفطوا لك فيها لي زانفورماسيون اديسيونيل الا تختاريت غادي يصيفطوا لك دي زانفورماسيون اديسيونيل وشنو خصك دير وكذا لو ريستون دو لا بروسيدور. من بعد كتوصل للمستوى الدراسي، هادي 13 13 كيسقسيوك على المستوى الدراسي ديالك. الا كان عندك غير بريمير كدير بريمير، الا كان عندك هاي سكول يعني الثانوي، الا كان عندك هاي سكول هي الباك، هاي سكول دوغري الا كان عندك كدير كتعمرها كتختاريها الا كان عندك الباك. وغادي نقول لكم واحد القضيه، هما الا كان ما كانش عندك الباك في الوقيته، خص يكون عندك الباك في الوقيته فاش كتختار، هما غادي يدوم لك النيفو يكون عندك الباك. فوكاسيونيل هذه تاع التكوين المهني الخوت، فوكاسيونيل سكول تاع التكوين المهني كدير شي ميتي، هذه يونيفرسيتي دوغري تاع الجامعه الا كان عندك المستوى الجامعي. الماسترز هنايا، المهم كامل كاينين هنا الدكتوراه كلش. الور من بعد كيقول لك وات از يور كورنت ماريتال ستاتيو، هادي واش انت مزوج ولا عازب، ولا الا كنت هنا ماشي مزوج كتختار مريض، الا كنت مزوج كدير مريض and my spouse is not US citizen. كيقول لك انا مزوج بصح مراتي ماشي امريكانيه، ما عندهاش الجنسيه الامريكيه. اوكي. الثالثه مزوج ومراتي عندها الجنسيه الامريكيه ولا عندها ريزيدانت بيرمانونت، يعني لا ريزيدانس بيرمانونت. الرابعه ديفورسي يعني مطلق. الخامسه widowed. I don't know c'est quoi ça. widowed legally separated يعني سيباري يعني مطلق. legally قانونا under spouse information. هناك كتدخل اذا كنت مزواج وكذا كتكليكي على هذه، غادي ندير هنا، كدير هنايا كدير under spouse information، كتدخل لي زانفورماسيون تاع المرأة ديالك. نمبر 15 كدير شحال عندك ديال نمبر اوف تشيلدرن، شحال عندك تاع الدراري. هادشي ما كان الخوت كتعمر كامل غير كتعمر كدير كونتينيو هنايا. الوغ هادي هي لا بروسيدور الخوت. نتمنى هاد الشرح هذا يكون دار زاد لكم شي حاجه. نتمنى هاد الشرح هذا يكون بين لكم الطريقه نتاع انك تعمر هاد الفورمولير هذا. وكما قلت لكم الخوت عندكم ديروا شي غلط، انا كننصحكم واحد القضيه ديروها قبل ما دير هاد كونتينيو، حتى تشوف كامل واش داكشي اللي عمرتو هو صحيح ولا ماشي صحيح. وإلا كان معك شي واحد شي صاحبك ولا شي واحد من العائله ولا قولي يشوف معاك واش كاين شي غلط ولا ما كاينش. الوغ قبل ما دير كونتينيو قبل ما تكونتينيو. وكما قلت لكم عندكم 30 دقيقه فيها الكفايه باش تعمر هاد الفورمولير.
نتمنى الخوت، نتمنى لكم التوفيق. والمهم في هاد القضيه تاع اللوطري امريكان. وكما العاده الى عجبكم الفيديو الخوت ديروا جيم وشجعوني وبارطاجوا مع الاصدقاء ديالكم ولا في تاع التواصل. واللي مازال ما اشتركش في القناه يشترك وكليكي على الجرس باش توصلك ديما الجديد. يلا الخوت، تصبحوا على خير وبالسلامه.